الأصدقاء ومرحبا بكم في فيديو جديد. وكيف ما وعدتكم الحصة اللي ديال دابا غادي تكون على الجراماتيك. دونك شفنا هذاك هاد الستاتيستيك هادي ديال الميدشن ويونغن شول كارير ميدشن يونغن. ودابا بغينا ندوزو للجراماتيك. عندنا الجراماتيك كيخصنا نشوفوا هاد المسألة هادي ديال نفهموا ريفلكسيف برونومن اكوزاتيف. اوكي بون. باش نفهموا شنو هو ريفلكسيف برونومن غادي نحاولوا نفهموا شنو هما ريفلكسيف فيربن. خاصنا نفهموا شنو هما ريفلكسيف فيربن. اوكي دونك ريفلكسيف فيربن غادي ناخذوا مثلا كاين افعال عاديه وكاين ريفلكسيف فيربن. شنو هو الفرق ما بين افعال عاديه وما بين ريفلكسيف فيربن؟ ناخذوا واحد بايشبيل. اوكي عندي فيرب fragen راها كلاين اف كلاين. هاد الفيرب هذا مثلا ملي كنقول ich frage meinen Vater. اوكي دونك ملي كنقول ich frage meinen Vater هنا عندي ich هو السوجي، fragen ولا frage هو الفيرب، meinen Vater هو داك اوبجيكت، هو داك كيف ما نقولوا هنا ماشي جيتي تقول مفعول به، يعني لوبجي هو هذا، مي راه ما كنديرش بيه شي حاجه. على كل حال المهم غير باش نفهموا من انطلاقا من اللوجيك ديال اللغه الالمانيه غادي نحاولوا نفهموا المسائل بحال هكا. دونك عندي هنايا هاد زوبجيكت سوجي، وعندي الفيرب اللي هو فراغ، وعندي اوبجيكت. هنا هذا فيرب عادي فراغن. إلا خدينا زيش فراغن اللي هو ريفلكسيف ولا ريفلكسيفس فيرب، لأنه داس فيرب. دونك غير باش تعرفوا لارتيكل ديال الفيرب حتى هو داس فيرب. المهم انا كنرون في الكتبه والتنظيم عندي، راك عارفين الكتبه ديال الطبيب. المهم زيش فراغن، ملي غادي نقول زيش فراغن وغادي نخدم بايش فراغ. دونك الا شفتو في البايشبيل الاول ايش فراغ ماينن فاتر، عندك زوبجيكت فيرب. هنا ما غاديش يكون الاوبجيكت هو ماينن فاتر، وانما غادي يكون انا هو الاوبجيكت، غنكون انا هو الاوبجيكت ايش، ولكن ما كنكتبش ايش، ولكن كنكتب ريفلكسيفس برونومن. علاش فس؟ لانه برونومن، لانه داس برونومن. المهم صبروا معايا بهاد التنظيم العوج. عندي زوبجيكت فيرب فراغ ich frage mich. دونك الريفلكسيفس برونومن ديال ich هو مش، وهذا الشيء اللي كتشوفوا نتوما هنايا في هذا البايشبيل هذا. دونك ريفلكسيفس برونومن ديال إيش هي مش، ديال دو هي ديش، ديال زي اس هي زيش، ديال في هي أونز، ديال إي هي أويش، و ديال زي ولا زي هي زيش. أوكي، وعندنا هنايا ريفلكسيف فيربن. Donc sich beeilen, sich betrinken, sich entscheiden, sich freuen, sich langweilen, sich verirren ولا verirren. المهم هاد الجوج هادو
اولا هاد زيش فيغ هي زيش فيغ لوفن، هي كتكون في شي بلاصه عندك واحد الهدف، عندك واحد التير كتوضر عليه. زيش فيغ لوفن كتعني توضرت على الهدف ديالي، هي كتوضر. يعني زيش فيغ راه هي زيش فيغ لوفن كيف ما انايا كاتبها ديجا هنايا في الجنب. دونك هاد لو سونس غالبا هو اللي كيكون كيتستعمل بزاف بزيش فيغ اوكي. دونك شرحنا هاد المسألة ديال ريفليكسيف برونومن ولا واضحين دابا. بايشبيل إلا خدينا مثلا زيش بأيلن، نمشيو للبيسي ونخدمو زيش بأيلن ونديرو كونيوغيغن هكا باش غادي تكونو كتعلمو بهاد الطريقة هادي، ولا كونيوغاسيون ولا كونيوغيغن. اوكي. دونك كيف ما كتشوفو هنايا عطاوها بلا زيش، ولكن حنا بغينا زيش، عطاو غير الكونيوغاسيون ديال بأين، حنا بغينا زيش بأين. اوكي. نتمنى هنا يكون كيبان لكم مزيان. ايش بأيل مش شتي هادي ديال بأيل مش بريزنت، شتيو ايش بأيل مش دو بأيلst dich زي اس بأيلت زيش. حنا غناخدو غير المثال ديالنا ساهل ديال فخاغن. حنا كنا شفنا في الاول شفنا ايش فخاغ مش، هادي راه غير اف كلاين الخوت. دونك غروس شرايبونغ كيدار غير في زاتس انفانغ في البدايه ديال الجمله كيف ما كتشوفوا هنايا كتبها ايش كبيره، ولا فاش النومن هو اللي كيكون عندهم غروس شرايبونغ في الحرف الاول. اوكي. دونك ايش فخاغ مش الا خدمت بدو دو فخاغستيش، يعني بكل بساطه كنسول راسي ايش زيش بايلن كيف ما شفنا في البايشبيل كتعني هي سو ديبيشي، هي تزرب. كنزرب يعني ديك لاكسيون راه كنديرها لراسي، فهمتي؟ يعني اي اكسيون كنكون كنديرها انا لراسي وما كنديرهاش لشي حد اخر، شي اوبيكت اخر، فكنستعملو ريفليكسيف برونوم. دونك ار الا خدينا هاد البايشبيل ديال ار فراغت زيش. دونك كيف ما كتشوفوا في الدرس عندكم هادو مش ديش زيش وغادا اونز اويش وزيش. هاي بالنسبه لفيا يا و زي اودا زي. صعيب باش تشد البورطابل وتكتب، هاهي مبغاش كاع تشد ليا. اوكي. دونك هاد المسألة هادي صارت واضحة. نمشيو للبايشبيل. Ich beeile mich damit ich pünktlich komme. دونك كنزرب damit ich pünktlich komme باش نوصل pünktlich يعني نوصل في الوقت. beeilt sich damit nicht zu spät kommt. هو كيزرب باش ما يتعطلش. Wir beeilen uns den Zug nicht zu verpassen. كنزربو حنايا كنزربو باش ما نفرباسيوش التسوق، باش ما يفوتش علينا التران، ما يمشيش علينا التران. اوكي. زونتاغز، ملي كنقول زونتاغز كنعني كل حد. زونتاغز langweilt sich oft. قالك كل حد هو كيحس بالملل. علاش غالبا كيحس بالملل؟ weil es nichts zu tun gibt، لحقاش ما كاين ما يدار. und alle Geschäfte geschlossen sind، وكاع المحلات كيكونوا هنا في ألمانيا مسدودين الا شي استثناءات، ومن بين الاستثناءات كاينه برلين دائما عندها استثناءات، مدينه الاستثناءات. المهم بالنسبه للريفليكسيف برونومن كنظن باللي دابا ولا واضحين. فوالا. دونك نمشيو لهاد التكست هذا اللي فيه بايشبيل اللي تقدروا حتى نتوما تقراوه، فيه بزاف ديال البايشبيل ديال ريفليكسيف برونومن.
مثلا نبداو في النص ونحاولوا نفهموه. فرانكس انتشايدونغ تكونوا نتوما جابدين من السيت جابدين تكست باش تتبعوا معايا. فرانكس انتشايدونغ يعني قرار، انتشايدونغ هو القرار. شنو هو القرار ديال فرانك؟ دونك غادي نشوفوا القرار ديال فرانك. Frank besucht die Realschule und macht in wenigen Wochen den Realschulabschluss. Donc Frank باقي كيمشي الريالشول. دي شول بيزوخن كتعني انني كنمشي نقرا في المدرسه. هو besucht die Realschule und macht in wenigen Wochen den Realschulabschluss وغادي يسالي الريالشول. باقي ليه wenige Wochen، باقي ليه شي سيمانات وغادي يسالي الابشلوس. Danach kann er eine Ausbildung beginnen oder auf das Gymnasium gehen, um dort das Abitur zu machen. من بعد يقدر يدير Ausbildung ولا يقدر يمشي يدير Abitur. اوكي دونك هاد المسألة هادي واضحة. على 16 عام هنايا في ألمانيا لي زالمون كيقدروا يديروا الأوسبيلدونغ. علاش؟ حنت في الكرون شولو فيها 4 سنين، وإلا مشيتو شفتو غيال شولو اللي كيف ما شرحت في الفيديو الاخر كيسميوها الميتلغ غايف. هاد الغيال شولو فيها 6 سنين وهو كيبدا على العمر ديال 6 سنين. دونك العمر ديال 6 سنين بلوس 4 سنين ديال الكرون شولو بلوس 6 سنين ديال الغيال شولو كيكون ولا عنده 16 عام، وعلى 16 عام يقدر يديرهم بجوج ابيتور ولا اوسبيلدونغ. اوكي دونك نكملوا هنايا. دين هات غوتو نوتن، عنده غوتو نوتن. حندين هنايا بحال قلتي دونك بحال قلتي مباشره راه كتعني كيتستنتج اولا كتعني انه راه عنده غوتو نوتن. داكشي علاش غيقدر يدير الابيتور كيف ما شفنا في سميتو. الناس اللي مزيانين في ريال شولو كيقدروا يمشيو الجيمنازيوم ويدوزوا الابيتور. اوكي aber er langweilt sich in der Schule und freut sich, dass die Schulzeit bald zu Ende ist. Donc هو ولا كيمل من الشولة، ما بقاش باغي يمشي الشولة. دونك راه باينه غالبا شنو غيبغي يدير، غيبغي يدير الاوسبيلدونغ. فرانك möchte eine Ausbildung zum Koch beginnen. الناس ديال الاوسبيلدونغ als Koch. هو فرانك حتى هو باغي يدير الاوسبيلدونغ als Koch. Der will die Ausbildung beginnen. Eine Ausbildung. Frank möchte eine Ausbildung zum Koch beginnen. Jetzt muss er sich beeilen. Und bald seine Bewerbungen an verschiedene Restaurants und Hotels in seiner Stadt schicken. Donc, البايشبيل شفتو. Jetzt muss er sich beeilen. هو ريفلكسيف برونومن. دونك هاد المساله هادي راها واضحه، وحتى هو كيدير البيفيربونك في لي ريستورون في لي زوتيل الى ما غير ذلك باش يعيطوا ليه يتقبل الى ما غير ذلك. نتوما عارفين هاد المساله الناس ديال الاوسبيلدونغ. Es ist nicht leicht einen guten Ausbildungsplatz zu finden. هما في التكست كيقول لك بلي راه ماشي ساهل انك تلقى اوسبيلدونغسبلاتz. اوكي Aber Frank hat sich entschieden, Frank قرر, ist sicher, dass er eine gute Stelle bekommt. هو قرر وهو متأكد من راسه وعارف أنه غادي يحصل على gute Stelle، على خدمة زوينة. Stelle تقدر يكون مكان بلاتس ولا كيقصدوا بها خدمة Arbeit. اوكي انا علاش كندير بحال ما هكا وكنشرح بزاف ديال الكلمات بالدارجه ومتقل وكذا الى ما غير ذلك، باش كاينين الناس اللي قرات من قبل A1 و A2 ما عندهاش فورتشاتس بزاف، ما كتعرفش بزاف ديال الحوايج، فبحال غادي ترابي مع الناس اللي قبل منها، غترابي هاد المسائل هادي وكل شيء غادي يكون غادي معايا وفاهم. اوكي دونك غنحبس هاد الحصه هادي هنا، و ما تنساوش كاينين aufgaben في الصفحة الموالية هنايا
ديال فيلشس ريفلكسيف برونومن باست. اش من ريفلكسيف برونومن اللي تقدر تحطو هنايا في هاد اللوكن اللي كاينين هنايا، هاد الفراغ اللي كاين هنايا. واش زيش اونز ديش اويش نتوما عارفين ريفلكسيف برونومن دابا؟ خرجوا التمرين او في الكومونتيرات تقدروا تحطوا لي التخريج ديال التمارين. دائما تحت اي فيديو حطوا لي التخريج ديال التمارين، انا حتى انايا غادي نضرب طله، وفي الفيديو القادم غنشوفوا التخريج ديال هاد الجوج تمارين اللي عندكم. نشوفكم فيديو قادم.